كاينين شي تواب اختي ماشي ديال الانترنت، ما كنصوروهمش. علاش؟ حيت الكاميرا ما كتعطيش للثوب حقه. en plus غادي تسمعي اختي الثمن، غتقولي هاد السيد غير كيزيد عليا. اليوم غتعرفوا معايا الاحسن ثوب، الجلابه ولا القفطان، غادي تشوفهم عينك. وخليك معايا وما تنسيش اختي ال j'aime وال partage، وخلي لي commentaire زوين الراي ديالك في هاد الثوب هذا. Yves Saint Laurent l'original اختي، double face. بغيتي تخيطيه على هاد ال face كيجي زوين، بغيتي تخيطيه على هاد ال face كذلك. العبار ديالو 3 متر، دخل معانا ب10 ديال الالوان. وكاين هذا لالا داخل فيه جوج ديال اللوينات. شوفي معايا التويب كيفاش داير، كيجي لالا جلابه للحضور ويجي قفطان، وعلاش لا كيجي حتى تكشيطه لالا. هذا 100% soie. شوفي معايا اختي لون ينسيك فلون، دخل معنا ب10 ديال اللوينات. خلي لي اختي message في الواتساب راه يوصلوك اللوانات مصورين واضحين. الثمن ديالو 1400 درهم هو هذا الثمن ديالو. اللي بغات تكومونديه وتجي لعندنا المحل تشوفو عاد تخلصوا بالصحة والراحه. شوفي معايا هاد اللوين هذا كيفاش داير. هاك اختي Yves Saint Laurent l'original double face. شحال الثمن ديالها؟ 1400 درهم. بالنسبة للتوصيل كنديروا التوصيل اختي في كازا وخارج كازا. في كازا 20 درهم، خارج كازا جاتكم 50 درهم غالية، ها هي غير 40 درهم لالا. وفي هاد التويب كاين التوصيل فابور. هاكا لالا النمرة ديالي غتلقاوها في صندوق الوصف، ومرحبا والف مرحبا. وهذا هو الاول الاخر. شوف معايا اللوين كيفاش داير، الموطارد مرشوش بال noir، وهنا كاين ال marron، وبالصحه والراحه.